जामिया दारुल खैर के उस्ताद, बेहतरीन आवाज़ और बेहतरीन अंदाज के मालिक और मशहूर व मारूफ नाम जनाब हजरत कारी नईमुल्लाह हबीब साहब की खिदमत में दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और कुरान मजीद फुरक़ान हमीद को अपनी बेहतरीन और खूबसूरत आवाज़ में सुनाकर हम सब के क़ुलूब को जिला बख्शें। आपके सामने तिलावत कलाम इलाही पेश करेंगे मशहूर मारूफ कारी जनाब कारी नईमुल्लाह हबीब साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. يا كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار
الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم